أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولا كتاب معلوم ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا يتمون إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ولقد أرسلنا من قبلك في شيء إلا ولن وما يأتي من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلك في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكر أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزينا للناظرين وحفظنا من كل شيطان رجيم إلا من استرق السماوات وشهاب مبين والأرض مددنا ولقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معايشة وما لستم له برازق ومن شيء لا عندنا الخزائن وما ننزل إلا بقدر معلوم. وأرسلنا رياح فلواقع فأنزلنا من السماء ماء فاسقيناكم وما أنتم له بخازنين وإنا نحن ونميت ونحن الوارثون. ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستقدمين إن ربك هو يحشر من حكيم عليم. ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حميم مسنون والجان خلقناه من قبل من نار السموم. وإذ قال ربكم للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حميم مسنون فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. قال يا إبليس ما لك لا تكون مع الساجدين قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حميم مسنون قال فاخرج منها فإنك رجيم إنك عليك اللعنة إلى يوم الدين. قال ربي فرد إلى يوم قال فإنك من المزي إلى يوم الوقت المعلوم. قال ربي بما أغويتني لو زينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك من المخلصين. قال هذا صراط علي مستقيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. وإن جهنم لهم أجمعين لا سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسم من المتقين في جنات وعين وادخلوا بسلام آمين ونزلنا ما في غير إخوان على سور متقابل لا يمس فيها نسم وما هم من آمين مخرجين. نبي عبادي أني أنا الغفور وأن عذابي هو العذاب الأليم. ونبي عن ذي إبراهيم دخلوا عليه فقالوا السلام قال إن منكم مجنون قالوا لا توجل إن بشر بغلام عليم. قال بشرتموني على مسني الكبر فيما تبشر قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إن أرسلنا لكم يوم إلا على إنا لمنجم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين. فلما جاء لوط للمرسل قال إنكم منكرون قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق ونصادف بأهلك بكثير من الليل واتبع أدبار ولا يتبع منكم أحد وهم حيث تمر وقضينا إلى ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقدوم مسبين. وجاء المدينة يستبشرون قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون. قال ولم ننهك عن العالم قال هؤلاء بناتي كنت فاعلين لعمرك إنهم لفي سكرة يعمهون فقدم سيد المشركين فأجلنا علي أصحاب وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل إن في ذلك لآيات للمتوسمين وإنا لبثيل بمقيم وإن لبسبيل مقيم إن بذلك لآيات للمؤمنين وكان أصحاب الأيكة للظالمين فانتقمنا منهم وإنهم لبإمام مبين. ولقد كتب تبليغ المرسلين واتينا ما اتينا فكانوا نقاب موردين وقالوا ينتهون من جبال بيوتنا من فقدهم سيد المسلمين فما أغنى ما كانوا يكسبون. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفا الجميع إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينك إلى ما متعنا به أزواج منهم ولا تحزن عنهم واخفض جناحك لمن المؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزل على المقتسمين الذي جعل القرآن عيدا فهو ربك لنسألنهم أجمعين أما كانوا يعملون فسبح بما تؤمر وأعرض عن المشركين وقيناك للمستهزئين الذين يجعلون ما الآخرة فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضر صدرك بما يقولون فسبح بحمدك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. سورة النحل مدنية بسمكية بسم الله هذا أمر الله فلا تستعجلوا سبحانه وتعالى ينزل الملائكة بروح من أمره على من يشاء من عباده أن ينذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى الله ما يشركون. خلق الإنسان من نطفة وختم به ولا نعم خلقها لكم في له لكم بيده ومنافع منها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريهن وحين تسرون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغ إلا بالشق الأنفس إن ربكم رؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها مدينة ويخلق ما لا تعلمون عليك سبيل نجاح ولو شاء لكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومن الشجر فيه تسيمون ينبت لكم بالذرة والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما دار لكم في الأرض مختلفا إن في ذلك لآيات لقوم يذكرون. وهو الذي سخر البحر تلقوا منه اللحم طريا وتستخرج منه إلى تلبسونه وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم النهار والطبل لعلكم وعلامات وبالنجم هم يدعون فمن يخلق من لا يخلق فلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله تحصوها إن الله لغفور رحيم. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون إلهكم إله واحد فالذين آمنوا بالآخرة كلهم منكرون وهم مستكبرون لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين. وإذا قيل لهم ما أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين يحمل أوزارا كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلون بغير ما لا سامع يضرون قد مكر الذين من قبل فات الله بنيان من القواعد فقر المسكوا من فوق فاتهم العذاب من أحد لا يشعرون. ثم يوم القيامة يخزيهم يقول أين شركائي كنتم تشاكون فيهم قال الذين تلموا إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمين أنفسهم فألقوا السلام ما كنا نعمل بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون فادخلوا أبواب جهنم خالدين فلبئس مثوى المتكبرين وقيل للذين اتقوا ما أنزل ربكم قالوا خيرا للذي أحسن في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين جنات عدن يدخلون تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين الذين تتوفاهم الملائكة بطيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون هل ينظرون إلا أن تأتيهم ملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون فأتاهم سيئات ما عملوا ومما كانوا يستهزئون وقال الذين اشركوا لو شاء الله ما عبدنا من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فعل على الرسول إلى بلاغ المبين ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين إن تحرص على هداهم فإن الله من يضل وما من الناس واكتم بالله جاهدا من لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا في التوراة عليه حق ولكن أكثر الناس لا يعلمون ليبين لهم الذين يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين إنما قولنا لشيء إذا أردنا أن نقول لكم فكن والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئن من في الدنيا حسنة ولا أجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون الذين صبروا على ربهم يتوكلون وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بل بالبينات والزبر وأنزلنا إليك ذكرا لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلب فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لغفور رحيم أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيض ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخلون ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة ولا الملائكة هم لا يستكبرون يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون وقال الله لا تقل إن اثنين إنما إله واحد فإياه فارهبون ولو ما في السماوات والأرض ولو الدين واسبا فقد تتقون وما بكم من نعمة فمنها ثم إذا مسكم الضر فإليه تلجأون ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون ويجعلون لما لا يعلم نصيبا مما رزقناهم وتسأل الرسول أنما كنتم تعملون تفترون ويجعلون للبنات سبحانه ولهم ما يشركون وإذا بشر أحد بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسك على النعم يدس في التراب ألا ساء ما يحكمون للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل سوء وللمثل الأعلى وهو العزيز ولو يؤاخذ الله الناس بظلم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم وما أنزلنا عليك كتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا هدى ورحمة لكم يؤمنون والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون وإن لكم في نعم لعبرة نسقي مما في بدون من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين ومن ثمرة النخيل والنبي تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذوا من الجبال بيوتا ومن الشجر أوحى ربك إلى النحل أن يتخذ من الجبال بيوتا ومن الشجر وما يعرشون ثم كلي من كل ثمرات فاسلكي ثم إلى ربك ذللا يخرج من بدن شراب مختلف ألوان فيه شفاء للناس إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون والله خلقكم ثم إذا باركم منكم من يرد إلى أرض الأمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم في سواء أفبنعمة الله يجحدون والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم وبنين وحفظة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون بنعمة الله هم يكفرون ويعبدون من دون ما لا يملك لهم رزقا من السماء والأرض شيئا ولا يستطيعون فلا تضربوا للأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقنا منا رزقا حسنا فهو ينفق من سرا وجارا هل يستوون ألم إلا بل أكثرهم لا يعلمون وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجه ولا يهدي بخير لا هل يستوي هو من يأمر بالعدل وعلى صراط مستقيم ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر وهو أقرب إن الله على كل شيء قدير والله أخرج من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكون إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من الجنود الأنعام هدى تستخفون يوم ذلك يوم يمكن ومن أسفل وباري وشاري أصحاب موت إلين والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل دقيق باسم كذلك من متعلق لعلهم تسلمون فإن دولة بين مالك ولكم يعرف نعمة الله ثم ينكرون وكرم قائل ويوم نمسك كل أمة شهيد ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون وإذا رأى الذين ظلموا لا ذنب ولا يخفف عنهم ولا هم ينذرون وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون وألقوا إلى الله يومئذ السلام ودلعا ما كانوا يفترون الذين كفروا صدوا عن سبيل الله وزدناهم عذابا فوق العذاب ما كانوا يفسدون ويوم نمسك في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجينا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا
أنزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء ورحمة وبشرى للمسلمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون ولا تكونوا كالذين نقضت غزلا من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربع من أمة إنما يبلوكم الله به وليبين لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون ولو شاء الله لجعل أمة واحدة ولكن يضل من شاء ويهدي من شاء ولا تسألون عما كنتم تعملون ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيله والله عذاب عظيم ولا تشتروا بآياته ثمنا قليلا إنما عند الله خير لكم إن كنتم تعلمون ما عندكم ينفد وما عند الباقي ولنجزي الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرا بأحسن ما كانوا يعملون فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا ولم يتوكل إنما السلطان على الذين يتولون والذين به مشركون وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون قل نزل روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلم بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرع بالكفر صدر فعليهم غضب من الله ولهم عذاب أليم ذلك بأنهم صبر الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله يهدي القوم الكافرين أولئك الذين تبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الكافرون لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعد لغفور رحيم يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون ولقد جاء أمر منهم فكذبوا فقد وهم ظالمون فكلوا مما رزقهم الله حلالا طيبا واشكروا لي نعمة الله كنتم تعبدون إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به فمن يدور غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا عليه الكذب إن الذين يفترون الكذب لا يفلحون متاع قليل ولهم عذاب أليم وعلى الذين هادوا حرمنا ما كسبت عليك من قبل وما ظلمنا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهل ثم تابوا من بعد ذلك واستغفروا إن ربك من بعد غفور رحيم إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط وآتيناه في الدنيا حسنة وفي الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم وما كان من المشركين إنما جعل السبت على الذين تعالوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادل بالتي هي أحسن إن ربك أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون صدق الله العظيم آمين.